المحطة الرابعة نمر بيها على السؤال التالي: أين يصرف الخمس؟ ونعبرها إن شاء الله ب9 دقائق. طلعنا من المحطة السابقة بحصيلة معلومتين. الأولى، الخمس حق الإمام يصرف بحسب رضاه. الثانية، نائب الإمام هو الأعرف بموارد رضا الإمام. وإذا تحب تعرف شنو معنى نائب الإمام، راجع قصة التقليد. شنو معنى الفقيه أعلم بموارد رضا الإمام؟ معناها أن الفقيه عنده قراءة شاملة، يلاحظ حاجات المجتمع والمشاريع الدينية والحالات الإنسانية، ويخليها بسلة واحدة ويبدي يرتبها على شكل أولويات بحسب تشخيصه فيما بينه وبين الله. أنا وإنت بحدود معلوماتنا الفقهية أو عاطفتنا أو اطلاعنا على المشاكل قد نتذكر شيء وننسى أشياء، قد نتفاعل مع شيء نشوفه قدامنا ومن ننتبه الأشياء. أما المرجع فموقعه ومنظومته العلمية والبشرية الواسعة تخلي نظرته أشمل وتقديره للمصالح أدق. عبارة أخرى، لازم الفقيه يكون بأعلى مستويات الخبرة الإدارية والمعرفة العميقة بما يحفظ دين الناس ودنياها بدون تأثير العواطف أو ضغط الأحداث على قراره. مثلا المرجع الأعلى في هذا المقطع الزمني شخص بحسب نظرته أنه الأولوية في بلد مثل العراق هي للفقراء، فأعطى إذن عام لكل العراقيين بصرف خمس أموالهم على فقراء مناطقهم بدون أن يوصلون شيء للنجف بحسب الرسالة اللي واعدناك بيها من المحطة السابقة. أقرأ لك هذا الإذن العام وأرجوك تخلي ورقة وقلم وتفكر شنو الأسباب اللي خلت الفقيه يشترط هاي الشروط، وش يصير لو كل واحد بينا أخرج حق الله من أمواله وساعد فقراء منطقته بحسب هاي الشروط. الجواب: قد أذن سماحة السيد دام ظله لإخواننا المؤمنين في العراق وإلى إشعار آخر بصرف ما عليهم من سهم الإمام عليه السلام مع مراعاة ما يلي: أولاً، صرفه في تأمين الحوائج الضرورية للمؤمنين المتدينين، وأما صرفه في سائر موارد صرف هذا السهم المبارك فلا بد من الاستئذان بشأنه. ثانياً، صرفه في نفس بلد المكلف فلا يخرجه إلى بلد آخر. ثالثاً، عدم إيكال صرفه إلى الغير أياً كان. رابعاً، تقديم الأحوج على غيره مع الإمكان. فأنت الآن تشوف رغم قول الإمام الرضا عليه السلام إن الخمس عوننا على ديننا، يعني مو مختص بالفقراء وإنما بكل شيء يعزز الدين، بس الفقيه يشخص أنه أبرز مصداق للعون على الدين في هذا الزمان أن تعين الناس على لقمة عيشها. طبعاً هذا لا يعني توقف المشاريع الدينية ورعاية الحوزات العلمية وتربية العلماء اللي هو بالتأكيد من أفضل موارد رضا الإمام، وأوسع من هذا رعاية بعض الطاقات الأكاديمية اللي تعاني من ضيق مادي إذا كانت تعود بالفائدة للمجتمع. ولكن هذا كله يرجع لتشخيص الفقيه وموافقته في موارد محددة ومدروسة، وتبقى حصة الأسد كما يقال للحالات المعيشية. أرجو أن تكون الصورة اكتملت عندك حول جواب السؤال: أين يصرف الخمس؟ يصرف يا صديقي في كل ما يكون الفقيه واثقاً من قبول الإمام به، ويبقى تحديد الأولويات يمه. مثلاً خلينا نبقى في حقبة ما بعد السقوط. بال17 سنة الأخيرة انصرفت مبالغ من الخمس داخل وخارج العراق على تزويج الشباب، بناء مستشفيات، بناء مدارس، رعاية أيتام، توفير جرعات لمرضى السرطان، توفير ماء صالح للشرب في بعض المناطق، دعم المعارك والمجاهدين، رعاية الطلاب الجدد في الحوزة، مساعدة المرضى، وما شاء الله من المجالات المتنوعة اللي تسر قلب الإمام صاحب الخمس. أنت هناك متابع راح تستوقفني وتسأل هذا السؤال: إذا كانت أموال الخمس تروح بكل هاي المجالات، وين أثرها على الناس؟ ليش لحد الآن نشوف الفقير والمريض والمحروم بكل مكان بالعراق بما فيها النجف؟ بالواقع لا أنت أول من سأل ولا أنا أول من جاوب. أصلاً هذا السؤال موضوع اشتغلوا عليه كل الأئمة المعصومين. من زمان الإمام علي كان يقول: إن الله فرض في أموال الأغنياء أقوات الفقراء، فما جاع فقير إلا بما منع غني. يجي من بعد الإمام الصادق والمشكلة باقية، ويسأل زرارة نفس السؤال ويجاوب نفس الجواب، فيقول:
إن الله فرض للفقراء في مال الأغنياء ما يسعهم، ولو علم أن ذلك لا يسعهم لزادهم. يعني المشكلة مو بتوزيع الأموال إذا وصلت للإمام، المشكلة هي أساساً متوصل للإمام، لأن أغلب الناس تمنع حق الله. ويقول أيضاً إن الناس ما افتقروا ولا احتاجوا ولا جاعوا ولا عروا إلا بذنوب الأغنياء، وحقيق على الله تبارك وتعالى أن يمنع رحمته ممن منع حق الله في ماله. زين، خلينا نشوف الإمام الكاظم شي يقول. يسأل هارون العباسي: الخمس مو هواية؟ فيجيب الإمام: إن الذي أعطاناه علم أنه لنا غير كثير. واستمرت الوضعية إلى زمن الغيبة الصغرى، وكان آخر تحذير من الإمام المهدي للغاصبين حق الله في رسالته إلى إسحاق بن يعقوب اللي قريناها بالمحطة الثانية: وأما المتلبسون بأموالنا فمن استحل منها شيئا فأكله فإنما يأكل النيران. يا ترى المشكلة اللي ما انحلت وجود 12 إمام معصوم تتوقع تنحل بزمن مرجع؟ نعم، تجي مئات الملايين كخمس، لكن شقد نسبتهم الملتزمين بأدائه؟ وش تصير أمام الحاجة الشديدة للناس وأمام حكومات ضيعت حقوق الشعب في كل مناحي الحياة اللي تخطر على بالك أو متخطر؟ وأنت ابن هذا الزمان وتشوف الفنادق الفخمة والمطاعم والمولات والبيوت الفاخرة والسيارات الفارهة ورجال الأعمال والشركات، والله يوسع على الناس من رزقه، لكن بالله عليك كلهم مؤدين حق الله في أموالهم؟ أضف إلى معلوماتك أنه هاي المشكلة عالمية. بيل غيتس مؤسس مايكروسوفت واللي كان أغنى رجل بالعالم وقد يعود للصدارة بالفترة الجاية، بحيث بلغت ثروته أكثر من 116 مليار دولار. يقول: لم يكن القانون الضريبي متطوراً بل متراجعاً، فالأشخاص الأكثر ثراءً يحصلون على فوائد أكثر بكثير من الطبقة المتوسطة أو الفقراء. على الحكومة أن تطلب من أشخاص بنفس وضعي دفع مبلغ أعلى بكثير. خلاصة المحطة الرابعة: أين يصرف الخمس وبالذات سهم الإمام؟ جواب الأول والأخير ما يرضي الإمام، والأمر يعود لتشخيص الفقيه وترتيبه لسلم الأولويات. وهذا يوضح لك ليش الضرب المستمر على فصل الناس عن العلماء والتشكيك بنزاهة الفقيه، لأن قوة المرجع بقوة ارتباط الناس به. قد يعجبك وجود العلماء وقد ما يعجبك، لكنك ملزم بالاعتراف أن استقلالية الحوزة وإدارتها لنفسها نموذج فريد في هذا العصر. كيان علمي ما يمتلك جيش ولا شرطة، ومستهدف من أغلب الأنظمة اللي مرت بالتاريخ، ومع ذلك تنهار دول وتجي دول ويتعرض لصدمات، بس كل هذا هو ثابت بمكانه. شنو السبب؟ السبب ترتيبات الأئمة لأتباعهم اللي خلت الفقيه قاعد بأزقة النجف الضيقة ويستأذن من المجتمع في أبعد نقاط العالم يا الله يصرف الأموال. تخطيط الأئمة هو اللي كون استقلال المرجعية مالياً واقتصادياً، واستغنائها بثقة الناس وإيمانهم عن أي مؤثرات سياسية أو دعم اقتصادي من الحكومات. وتعرفون ماكو دعم ببلاش. تخطيط الإمام المهدي خلى كلمة المرجع تصدر على أساس قناعته أمام الله، مو على مزاج الرئيس خاف يقطع التمويل. ترتيبات أهل البيت خلت قيمة للفقيه، بحيث هو اللي يغلق بابه بوجه الحكام وما يفتحه إلا بإرادته.